يوال يوال ضحك لسه ما تعرفني يوال احنا ولد عشائر يوال يوال نعجبك والله يوال بس وينك مشيت زلمه من ابن عشائر والله لا تسوق تحكي ايش بدك منه يا مشهور هذا هذا ما يعرف من العشائر تاع عمي حكي لو الغربه جابت من هنا وخلتنا نسمع ان تسبون عشائرنا بس الله كريم الله كريم وانت حقك نهارين ثلاث ويصلك الخبر ويشوف شو يصير بك يا يا يا, يا ما تستحي عشائرنا رفعت الراس يا حج ما علينا احنا ما حدا يحكي علينا وين ولد عشائر احنا وين سمعنا هيك كلمتين على هذا اللي جاي يحكي على العشاير ويسب العشاير اللي مو معروف قراءة ابوه منين اول شيء احنا ولد العشاير نعرف مين جدودنا نعرف مين اهلنا نعرف مين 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 ربعنا الزلمه الزينه الخشنه اللي تقعد بس انت مو ما تعرف اللي ثاني جد لك وتجي تسولف على العشاير يوان يا انت شو تريد تنشهر على ظهر العشاير يعني روح دور لك شغله الله يرضى عليك غير العشاير وصولك عنها احسن لك لا يجيك شي واحد ويضربك صواب وتروح من شيشك يا ولد يا ولد والله حوالي عنك. حوالي العشاير لا تقرب يا والله عنا زلم تكشم اثمك والله تكشم اثمك وعنا زلم انه وجهها يجفلك